اسئلة كورونا دار تقريبا 120 يوم متواصله، هو تيقدم هذاك البرنامج فقط باش يوصل صوته للناس. الله يرحمه ويوسع عليه. اليوم غادي تكون واحد الحلقة تكريما ليه، غادي نسترجعوا مقتطفات من الحلقات اللي استقبلتهم فيه واللي كان لي الشرف انني نوري الوجه الاخر ديال صلاح الدين الغماري. صلاح الدين الغماري الانسان ماشي الاعلامي. الله يرحمه ويوسع عليه، دعوا لي بالمغفره. انا عارف كل شيء بقى فيه الحال، كل شيء بكى، كل شيء تحرق في قلبه. وسبحان الله العظيم، هذيك الجنازة ديالو كل شيء استغرب. ما كاينش شي واحد، قولوا لي واش كاين شي مغربي شي واحد توفى وداروا عليه الناس بحال هكاك؟ راه داك الشيء الحشود اللي خرجات كل شيء استغرب، تبارك الله ما شاء الله. وهذا ان دل على شيء فانما يدل على ان الله يحبه. فهذاك السيد بغاة الله وحب الناس، زرع حبه في قلوب الناس. وهذوك الناس اللي خرجوا كاملين كانوا كيدعوا لي بالخير. مدينة مكناس كانت كلها عامره، حدا المستشفى فين كان في مستودع الاموات، المحمدية كلها خارجه كتدعي ليه وتغوتوا. الناس كتبكي، ما كتعرفوش، الناس كتشوفوا غير التلفازه كتبيع ليه. الناس كيقولوا لي بحال فقدنا ولدنا هذا مشى لينا، الكبده ديالنا مشات. الام ديالو مسكينه ما صبراتش، هضرت معها مسكينه ديك الصباح، هضرت معها، مشيت عنده للدار. واحد الحالة كانت فيها لا اله الا الله، زعما الله يرحمه ويوسع عليه. مو كانت كتقول لي يا ولدي، قالت لي يا صلاح ملي كيخرج من دوزيام حتى كيوصل لدارو، قالت لي والله ما تيقطع التليفون، الطريق كاملة تيهضر معايا حتى كيوصل عاد كيقطع. عنده واحد اش نقول لك، مرضي الوالدين. وهذا الشيء يعني باش الناس يحبوك بهذه الطريقة خصك تكون مرضي الوالدين. انا بغيت نفكركم الناس اللي كيتفرجوا فيا، الله يخليكم، بغيت تسمعوني مزيان اش كنقول لكم. بغيتكم تفكروا واحد المرة صلاح الدين الغماري ملي دار اسئلة كورونا كلشي بغاة وكلشي حبو من قلبه وكلشي دعا ليه بالخير وبالتيسير. ولكن واحد النهار صلاح الدين الغماري كان قال واحد الكلمة، قالها بالضحك، وناضوا شي ناس الله يهديهم بداو كيهضروا عليه خايب وهذا وهذا وهذا. انا دوك الناس اللي كانوا كيهضروا خايب وكيسبوا وكيقذفوا الانسان، دابا فينكم؟ كيفاش كتحسوا براسكم دابا؟ الناس اللي داروا عليه فيديوهات. فالانسان خصو يقول كلمة خير باش يبقى الانسان في اي لحظة ممكن يرحل، في اي لحظة ممكن يموت. وحنا هاد الموت ديالو خصنا ناخذ منه العبرة باش نقولوا بانه في اي وقيته الانسان ممكن يرحل على هاد الدنيا هذه، في اي وقت ممكن الانسان ما يبقاش في هاد الدنيا. فحنا ملي دخلت كنشوف صلاح الدين الغماري في مستودع الاموات، كنشوف فيه بحال الا ناعس، وانا كنقول مع راسي حتى شي حاجة ما كتسوى، لا الشهرة كتسوى شي حاجة، لا الفلوس، لا الجاه، لا الخدمة، حتى شي حاجة ما كتسوى حتى شي حاجة في الدنيا. الانسان يدير الخير وكلمه طيبة، فهمتي؟ الانسان يدير الخير ويكون كلامه مزيان مع الناس، ونقصوا من النميمة والهضره في عباد الله. للاسف حنا الميدان ديالنا فيه بزاف ديال النميمة وبزاف ديال الخبث وبزاف ديال الناس قلبهم فيه الحقد. فاش كيشوفوا شي واحد ناجح للاسف، وهذا الشيء صلاح الدين تعرض ليه، فاش كيشوفوا شي واحد ناجح، شي واحد واصل لواحد المكانة، كيحسدوه وكيحسدوا واحد خدام معاه بعض المرات. يعني للاسف كنتمنى بانه ناخذ العبرة من هذا الموت ديال هذا الراجل هذا، الله يرحمه ويوسع عليه، ونديروا الخير في بعضياتنا. وشوف دابا الانسان مات. انا اليوم تنقرا في واحد l'article، شفت واحد l'article ديال واحد الراجل، واحد بولحيه قال لهم، شفت واحد l'article ديال واحد الراجل، راه تكونوا شفتوه نتوما، بولحيه، قال لهم ايوا دابا انت مشيتي عند الله، شنو غتقول وشنو غدير وما عرفت شنو، بحال عنده سوارت ديال الجنة وانت خدام في ديك القناة ديال الفسق. دابا بهاد بولحيه هذا ما عرفتش سميت والديه كاع، انا ما بغيتش كاع، انا كون لقيتو دابا قدامي كون دفل عليه والله العظيم. واحد دابا كيحسب راسو راه عنده سوار ديال الجنة وخدام كيهضر بديك الطريقة، بديك الواقعة. سميتو اخويا يسري، فكرني فيه، كتب لي سميتو عافاك باش يمشيو يسينياليو هذا الكلب هذا. سميتو هذا بوحي هذا، واحد الكلب زعما نايض كيهضر عليه، واحد التكفيري نايض كيهضر على الراجل مات مشى عند الله وهو تيهضر عليه. هو دابا ماذا سأقول لربك؟ زعما انت عندك سورة الجنة يا المصنن. قوم كيدير اش نقول لك. ابو الفضل، شكرا خويا يسري. هاد خينا سميتو ابو الفضل، واحد بولحيه. هاد ابو اش من فضل في والديك؟ ما في بوك لا فضل. اش من فضل شفنا منك؟ لعنة الله وعليك من عندي انا، لعنة الله وعليك. نايض كي نايض كي لا اله الا الله. المهم اخوان، تبارك الله عليكم. نتمنى هذاك الشيء اللي كاين يكفي. جنازه صلاح، هذيك الجنازة والناس اللي خرجوا معاه، هذيك تكفي وهذيك جواب.